بعد ضربة الجزاء. الحقيقة يعني أنا مش هاقدر أعاتب على محمد شحاتة، الراجل والده متوفي من فترة قصيرة جدًا، الله يكون في عونه. الجماهير بتقول له ما تزعلش يا شحاتة. يعني مشهد برضه بالنسبة لي غريب، عبد الله السعيد اللاعب الوحيد اللي كان غضبان جدًا بعد المباراة وعمال يتكلم ويزعق مع الجميع، حتى لم يذهب ليواسي محمد شحاتة. عبد الله السعيد يعني عمال يتكلم بشكل كبير جدًا مع الناس، غاضب جدًا عبد الله السعيد بعد انتهاء المباراة. تقريبًا عبد الله السعيد بيتكلم على تسديد محمد شحاتة لركلة الجزاء، بيقول إن محمد شحاتة بيشتكي وكان عنده مشكلة في إصابة وعنده مشكلة نفسية إزاي يدخل يشوط ضربة الجزاء. عبد الله السعيد دخل في حالة من العصبية كبيرة جدًا مع زملائه دلوقتي. زي ما حضراتكم شايفين يعني عبد الله السعيد بيلوم على إن محمد شحاتة دخل يسدد ركلة الجزاء. محمد شحاتة لحد هذه اللحظة لم يخرج من أرض الملعب، الجميع بيواسي محمد شحاتة. يعني أكثر من 10 دقايق بعد نهاية المباراة وما زال لاعبي نادي الزمالك في حالة بكاء، خاصة محمد شحاتة دخل في حالة بكاء هستيرية بعد انتهاء المباراة لمدة 10 دقايق. أعتقد كابتن معتمد جمال كان مخطئ عندما خلى محمد شحاتة عصبية كبيرة جدا من عبد الله السعيد بعد الخروج. زي ما حضراتكم شايفين عبد الله السعيد بيتكلم مع زمايله على إدارة الجزاء وعلى الأداء المثري اللي ظهر في نادي الزمالك أمام 80,000 متفرج، يعني نتيجة مخيبة للأمال. كنت تقدر تكسب، النادي خدمك إن أنت دخلت هدف في الأول. محمد شحاتة لحد دلوقتي يعني قد يكونوا برضه يعني الراجل والده متوفي فترة قريبة من مباراة الذهاب، كانت ليلة وفاة والده عليه ضغوطات كبيرة جدا. ما كنتش يعني ما كان قرار إن هو يدي ركلة الجزاء، أعتقد كان قرار متسرع، كان ممكن يخلي محمد شحاتة اللاعب رقم 10 تسديد ركلة الجزاء. الجميع دلوقتي بيحاول يعني يواسي محمد شحاتة، دخل في حالة بكاء هستيرية. احتفال لاعبي اتحاد العاصمة أمام لاعبي نادي الزمالك في مشهد استفزازي يستحقوا، الصراحة يستحقوا عشان نكون بس مبسوطين. لاعبي اتحاد العاصمة قدموا مباراة كبيرة جدا بحق ربنا على استاد القاهرة. أنت ما كنتش موجود، ما استغلتش الهجمات، ما عملتش أي حاجة. كل لاعبي نادي الزمالك أو تسجيل بزيرة النهارده قدم مباراة ولا أسوأ بزيرة النهارده. زي ما كنا بنشوف فيهم النهارده حق ربنا يتقال، انت السيناريو خدمك، مفيش سيناريو أحسن من كده. جم بعد 5 دقايق كنت ممكن تقلب المباراة من تاني والتالت. مش عارف ليه، مين اللي قال ان انت تترك الفرقة الاستحواذ بالشكل ده، وبدل ما تكون انت المبادر والضاغط اصبحت انت رد فعل. يمكن مشهد معتمد جمال ولاعبي الزمالك بعد نهاية المباراة. معتمد جمال أدار مباراة ولا أسوأ لنادي الزمالك على صعيد التغييرات، على صعيد البداية، على صعيد بداية الفريق. يعني أنا الحقيقة مش عارف أقول إيه. جماهير يعني مش عارف أقول إيه الصراحة. مباراة ولا أسوأ لمعتمد جمال، بقولها إيه، مباراة ولا أسوأ من البداية للتغييرات لكل شيء. للأسف جماهير نادي الزمالك لا تستحق أبدا إن تروح حزينة. للأسف فرقة حتى اتحاد العاصمة مش الفرقة المرعبة، لا في مباراة الذهاب ولا في مباراة العودة. أنت اللي تركت ليهم الاستحواذ، أنت اللي يعني بشكل كبير جدا تراجعت. السيناريو بيقول لك اكسب، السيناريو بيقول لك اكسب يا زمالك في أول 5 دقايق. مش عارف أنت عايز إيه من المباراة أكتر من السيناريو ولا أفضل من كده. فريق لو انت ضغطت بس 5 دقايق بيرتبك دفاعيا، ضربت ليهم الاستحواذ، اخطاء في الترحيلات، الفريق مش عارف يطلع ب3 باص على بعض.
حاله انهيار كبيره جدا دخل فيها محمد شحاته اكتر من وقت يعني فات على نهايه المباراه اكتر من 10 دقائق. محمد شحاته ما زال دخل في موجه من البكاء الهستيريه بعد اداره الناس. We'll be right back.